غياب طويل. okay، تتعرفوا كيف وصلنا لهون بدكم تحضروا ال vlog كله، بس بوعدكم انه رجعنا على يوتيوب وبقوة. قرب شوي، قرب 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 قرب. wow wow، hello استاذ توني، اهلا وسهلا استاذ توني. hi، كيفك؟ شوفك على عندنا ال full squad اليوم، كل ال team، لانه التصويره كبيرة. استعنا بنديم، بدنا extras كثير. نديم. ومرتي ما مال، تعي شوي بس، راحت على الاكل. هلا بالتاسع بس بتاكل كل الوقت. موعيينك الساعة 8 بس لتصوري بس. hi. شو وصلتي على الاكل؟ يا بوس لتشوف. انا بفضل نقصهم شي محل. تعبت كثير انا على رموشي، تقصهم. امي. So the idea is مين بده يسمع، مين مش عارف. صح يبلش الفيديو انا ومال عمال عم تقلب السيارة. خلص okay، بنروح على البيت. ما في تعب مال، صح؟ ابدا. نصور فيديو تاني؟ يلا بس تقلي خلص okay بنروح على البيت، بيجوا خمس شباب لابسين اسود، بيفتحوا الباب بالقوه، بياخذوني. هاي هاي هاي، صعب يصير، مين انتم؟ هلا يا شباب هلا. نطرنا الساعة 12 بالليل ليكون رواق تما نخوف حدا. Let's go. استني استني استني. Again, sorry. Yeah. يا شباب. هاي احلى blooper. يلا again again، بسرعة بسرعة. بدي اشوف الوقعة. المهم نبلش انا ومال نجعر انه انا انه لا مرتي حبلي ما تاذوها، مين انتم؟ ميلو اتركوه اتركوه. ميلو ميلو. طبشني جوني، جيبوا لي شي ممثل انعم. بلكي بنصورها مثلا وحده من ورا من السيارة، وحدة من cameraman، وحده من برا، وحده من over the shoulder of مال، بنشوف كيف بنقطعهم تقاطيع. هي اسمه blocking، عم نقول كل واحد وين بيوقف والكاميرا كيف حتتحرك، يعني عم نعمل choreography للمشهد. يعني عن جد منه مضطر يكون معنا للوحدة الصبح، بس I love him. ميلو وين اخذتوه؟ ردوا لي جوزي. ميلو اتركوه اتركوه، action، بوف، cut لهون، انا مربط على الكرسي. هلا بدهم يربطوني بالكرسي انا اوقات بكتب قصص، طب ليش مضطر اعمل هيك بحالي؟ كلي لا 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 مش جوني، حاسه عم ينتقم مني، يعني عن جد ربطني، عن جد ربطني. حدا عم يشيل الكيس الاسود عن راسي ومربط على الكرسي، وانا بعدني مش عارف انا شو عم بيصير فيي. انتم مين؟ مرتي حبلي فلتوني. شو بدكم؟ مصاري؟ ساعة؟ شو بدكم؟ مصاري؟ خلص بلا ساعة، اصلا لانه نسيت البس ساعة. فلتوني فلتوني، مين انتم؟ مرتي حبلي، انا وين؟ شو بدكم مني؟ بدكم مصاري؟ واحد من الشباب بيقرب يعطيني ورقة، okay مكتوب عليها عد الشباب بالانجليزي، تفهم شو بدي يا عزيزي. بصير بطلع فيكم انتم المفروض خمسة واقفين قبالي. 1 2 3 4 5 5 guys. هون بنلحق steps تبع مال، لابسه اللينات، حاطه بليزر. And action. بس هون ما فينا كان نبلش lower اكثر؟ ليك ال close up بدي اياها shaky شوي. Guys، رابع مرة بضيع كاميرتي بعد صار لنا ساعة مبلشين تصوير، وين كاميرتي؟ بس اعطيني ال illusion انك عم تبرم، ال illusion. Illusion. شو هي؟ Illusion. تعال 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 مسح لك. Okay. ايه اعطيني perfect، خلص بس اشوف. انا بتصور مربطيني بس تا ما اقلقهم، لانه قلت لهم فكوني بس بدي اشوف. لا لا خلص خليكم، انت مش حرزانه. مال؟ انت خطفتيني؟ مال؟ انت خطفتيني؟ انا بحبل وبتحمل وبتوجع ومستنكر. مستكتر علي برجر؟ انا بحبل وبتعب وبسوي وانت ما بتجيب لي ولا نص برجر. انت شو بك؟ Sorry sorry sorry. مش قادر اركز بضحكة طارق. انا بس كنت مشتهية افتح كيس ال Five Guys والبطاطا تشرشر. كان عبالي بس برجر و Five Guys تشرشر ال fries. بدي B-roll بس هيك عن جد in the middle، يعني كانه مبين black بس مضويين على ال fries كيف عم ينزلوا. وهالبطاطا تشرشر. وبوف فلاش باك عم بتقلي خدني على Five Guys، عم بتوحم كثير تعبان، بنروح على البيت. خدني على Five Guys، عم بتوحم. دخيلك كثير تعبان، نروح على البيت ناكل حيلا شيء. بطلع فيها انه انت خطفتيني، انه بكي شيء، انت مجنونة، انت جنيتي، بكي شيء، بكي شيء بعقلاتك. برافو، خليك عم تخبص بالحكي شباب، خدوه. برافو، خليك عم بتخبص بالحكي شباب، خدوه. بدي بس قلكم انا علمت ايدي اذا بتحبوا هون باين كانه عن جد مربطين. لا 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 رورو يا شباب بس كلمة. لا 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 Five Guys صاروا على كريم، كنت عامل لك مفاجأة، بدي اطلب لك على البيت تاكلي انت ومرتاحة. Five Guys صار على كريم، كنت عامل لك مفاجأة، طالب لك دليفري على البيت تاكلي انت ومرتاحة. Action. Again. Break time. Five Guys صار على كريم. لا مش عم بقدر اركز بالكلام، مال قومي وقفي. الجملة أكثر من ثلاث كلمات مال اوف. Five Guys صار على كريم، كنت طلب لك مفاجأة. Again. ناطرة البرجر. بدك نطلب لهون هيك بتاكلي وبتروقي، بدك اطلب لهون هيك بتاكلي وبتروقي. Okay بس حساب حساب الشباب، كيف فينا نعملها هي in a funny way؟ ايه. Is she cute now؟ انه قلبت كثير cuckoo. Okay، انه مزعوجة بس. لا ما انا ما بدها تكون مزعوجة انا. No، بس بعدين you realize she's a good person. اذا بدك تكتفي. Okay okay. بلكي ال okay تبعها انه okay I'm nice, I'm gonna let it go، بس حساب حساب الشباب انه nice. خليه يكتب كل شيء احسن ما ننسى. انسى انا على بس احضره. Okay بس حسوب حساب الشباب كمان. هي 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 هيدي ال move. هي هي. شو طيبين؟ رقتي هلا؟ طب طعموني. صارت الساعة 12 بالليل ومال رح تقبرني، بعد بدنا شي ساعة، بس عم نقول انه بعد بدنا ربع ساعة. عملنا شيء، صورنا شيء، كثير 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 حلوة، كثير حلوة. عادي. 10 على 10، very impressive، ومال actress wow. Okay الساعة واحدة إلى عشرة، مال probably رح اكلها عايطة بعدين، بس خلصنا لليوم، بدنا زقفة يا شباب. بس شو فيديو رح يطلع؟ هلا انتم probably حضرتوه already على انستغرام، واذا ما حضرتوه بعد احضروه على انستغرام the.rahal، روحوا احضروه لانه نحن اليوم خلص. Good night، bye شباب، يعطيكم العافية، نشوفكم بكره عنا كمان تصوير.